اسعد الله اوقاتكم متابعينا. جهز توفر ويانا موديل الفرعون بهذا الشكل. عندنا كله يكون زان مصري، تاج الكنتور زان مصري، تاج الشرباية ايضا يكون زان مصري بهذا الشكل. جهز توفر ويانا باللون ال off white والتعتيق العسلي. الكنتور راح يكون بيبان عدد اثنين، بيبان عدد اثنين، بيبان عدد اثنين، اسفلهم كلهن جرارات بهذا الشكل. قواطع الداخلية تكون حسب اختياركم. جودة الأصباغ من ماركة ناشونال. الداخل كله يكون صاج طبيعي. متانة البيبان من الداخل، نرمادة شريطية على طول الباب، ظهر يكون كله شرشوبة شد براغي وفرش وقبق بلوك، لا تحتاج تسد بالكيلون. ضايفي لك اضافات تقدر الباب تسدها بدون الكيلون. طول الكنتور راح يكون 3 امتار و60 بارتفاع مترتين و70 مع التاج. زاوية الملابس وارتفاع الكنتور ايضا ونزال 60 مثل ما واضح. هذا الموديل راح يكون جاهز للحجز والاستلام خلال 24 ساعة، وراح يكون السعر نهاية الفيديو بالصدمة. الشرباية زان مصري من نوع ثقيل، دقة الأصباغ مثل ما واضحة عندكم. كوموديات الشرباية بهذا الشكل تحتوي على 3 جرارات، تحتوي على سكك بهذا الشكل. هذا الكومودي الثاني ينزل مراية، يبان عند اثنين، 3 جرارات وسطية، والأسطح كلها تكون بهذا الشكل. أيضا ينزل بلازما يحتوي على بيبان اثنين وجرارات فوقهم. سعر هذا الموديل راح يكون 3,100,000 دينار، شامل اجور الشد ونقل الى جميع محافظات العراق. معمل ومعرض السيف، بغداد الجديدة، خلف جامع السامرائي.